الوغ هاد ليكزيرسيس اللي قلت لكم قادو حتى واحد ما صيفطو ليا، حتى واحد ما بغى يقاد هاد ليكزيرسيس هذا بروبوزي باغ مالك. الوغ قالك اسيدي هنا اون رياليز لو سيركوي سيكونتر واش تخدمو ياك. قالك اون رياليز لو سيركوي سيكونتر R1 47 دونك هاد R1 كتساوي 47 R2 كنبرو فيك ليبيسور R2 33 R2 33 و R3 82 اوم. قالك اون ابليك اونتر لي بورن A et B، ها البورن A هي هادي و البورن B هي هادي. قالك اون طونسيون UAB 12 فولت. شنو هاد لا طونسيون UAB؟ نحاولو نرسموها هادي. طونسيون UAB بيان سور غتكون هي هادي، غتكون شاده من هنا هي هادي. ناخدوها شي كولور اخرى هي هادي. هادي هي لا طونسيون UAB، خاص السهم يشوف A حيت UAB كون كانت UBA كان السهم غيشوف في B. دونك هادي هي UAB. حنا خدامين في الكونتينيو. عرفتي شحال كتساوي؟ قالك كتساوي 12 فولت. قالك دابا السؤال الاول هنا قالك كيل اي لانتونسيتي I1 دو كورون ترافيرسون R1. كيقلب على I1 قالك حسب لي شحال كتساوي I1. حنا كنخدموا بالوادون فقط. الوغ نحاولوا كيفاش نخدموها. نعاود نرسم لكم هنا باش يبان لكم. داير لنا بحال هكا داروا لينا ماشي، داروا لينا هاك. قال لي هنا كاينه A وقال لي بلي هنا كاينه B R2 R3. هنا قال هنا كاينه R2 وهنا كاينه R3 وهنا كاينه R1. ومن هنا لهنا كاينه لا طونسيون اللي سميناها حنا شنو UAB واللي ديجا عطينا ليا. وهنا كاين واحد الكورون سميتو I1. الكورون الاخر شنو سموه I2 صافين. وهذا الكورون هو اي توتال، كورون اي كبير صافين، يعني المجموع ديالو. حيت انا عندي واحد لو نو، هنا كاين عندي واحد لو نو. انا بغيت اي 1 اش غندير؟ ندير الوادون. دونك اش عندي بحال هكا كيبان لي عندي يو ا بي كتساوي اي 1 في ار 1. غنكتبها هنا. دونك يو ا بي صافين جات او بور. شوف لا طونسيون او بور دو ار 1 هو يو ا بي، دونك هي ار 1 فوا اي 1 امبليك. دونك شنو اي 1 هي يو ا بي على ار 1. يو ا بي شحال هي 12 و ار 1 شحال؟ ار 1 هي 47 اوم. دونك ابليكاسيون نيميريك 12 على 47 غتعطيكم هي 0.025 امبير. صافي لا كيسيون. دونك اي 1 غتخرج لكم هي 0.255 امبير. بغينا دابا اي 2 لو كورون اي 2 ترافيرسون ار 2. بغينا اي 2 كيفاش غنلقى اي 2 دابا؟ الا بغيت اي 2 خاصني هاد الطونسيون اللي غنسميه انا يو 2. خاصني لا طونسيون او بورن دو ار 2. واش انا عندي لا طونسيون او بورن دو ار 2؟ ما عنديش. هنا كاين اشكال. شوف الا بغيت نحسب اي 2 بنفس الطريقه خاصني لا طونسيون او بورن دو ار 2 اللي سميتو اي 2 اللي سميتو انا اي 2. ما عنديش. الحل شنو هو؟ غنخدم الديفيزور دو طونسيون. غنخدم الديفيزور دو طونسيون هنا. شوف غنرجع السيركوي. شوف السيركوي غنردو على هذا الشكل بلا ما نقلب السيركوي كاع. شوف هذا الطونسيون هذا انا غنسميه يو 3 ياك. الوغ شوف U2 دابا لا كيسيون نيميرو 2. واش ما كتلاحظش بان الا شدي جي U2 جمعتها مع U3 غتحصل على UAB؟ واش ما كتلاحظ بانه الا جمعتي هاد الطونسيون هادي يعني لا طونسيون او بورن دو U2 بلس لا طونسيون او بورن دو U3 واش ما غتساويش UAB؟ غتساوي UAB حيت بيان سور هما اون باراليل. حيت هنا شوف هنا عندك هنا خيط فقط اللي عندك. الوغ دابا يلاه شحال كتساوي دابا U2 اون ابليكون ديفيزور طونسيون؟ شحال تساوي لك؟ اش غتساوي لك؟ غتساوي اش قلنا في الديفيزور طونسيون في الكور؟ قلنا الا بغينا اي 2 غناخذ لا ريزيستانس اللي هي اي 2 ها هي ار 2 وغنضربها في الطونسيون توتال اللي هو يو اب بي. طونسيون توتال هو يو اب بي. طونسيون توتال هو يو اب بي. غنضربها في يو اب بي وغنقسمها على المجموع ديال لي ريزيستانس على ار 2 زائد ار 3 زائد ار 3. صافي بمعنى اخر خاصني نمشي نلقى اي 2 هي عندي بها الغرض. متفقين؟ هذه اللي ما عنديش. تكون عندي هذه كون لقيت اي 2. دونك شحال ار 2 ار 2
R2 هي 33 دونك هي 33 فاش في 12 على 33 بيان سور الأون محولش زائد R3 هي 82 زائد 82 دونك U2 غتخرج بالفولت نحسبوها دونك هي 33 في 12 هذا 33 زائد 82 غتعطيك هي 3.44 فولت دونك هذه هي U2 صافي. دابا غنجي نطبق العلاقه ديالي باش نلقى الوغ فاش عندي هنايا عندي الوادوم عاوتاني عندي الوادوم دابا لقيت اي 2 نقدر دابا جو بو ابليكي فاسيلمون الوادوم شوف عندي اي 2 كتساوي اي 2 في ار 2 الوادوم دابا دونك اي 2 ايكالا ار 2 فوا اي 2 صافي. دونك انا اش كنقلب على اي 2 دونك اي 2 شناهي هي اي 2 على ار 2 شنو اي 2 هي 3.44 على ار 2 كتساوي R2 ها هي R2 تساوي 33 على 33 دونك I2 application دابا نيميريك I2 égale 3.44 pardon sur 33 دونك غتعطيك 0.10 ampère دونك نطلعو الفوق هنا ونكتبوها دونك I2 égale combien égale 0.10 ampère. D'abord, je vais d'abord on déduire la tension au borne de la résistance R3. هنا نقدر شوف هنا باش نلقى U3 هو شوف دابا حنا هذا سموه U3 انا ديجا سميتو U2 سميتو انا ما عندي U2 باش سميتو U2 باش نقدر نلقى I2 دابا سيدي قال لك جبد لي انا هذا جبد U3 دو ميثود ممكن نجبدو اما نخدم بهاد العلاقه اللي كتبت لكم هنايا وندير عمليه ناقص النود نايد اش كي غندير لها بحال هكا هاد العلاقه كي غنديرها دابا ديال لا كيسيون 3 صافي كيفاش غنخدمها بحال هكا U2 plus U3 égale à UAB donc U3 اللي كنقلب عليها شناهي هي UAB moins U2 شنو هي UAB هي 12 و U2 هي 3.44 دونك 12 ناقص 3.44 égale 8.56 فولت هذه شناهي هذه U3 صافي. واش كنسجل ولا ما كنسجل ستارت ريكوردين تري بيان اي صافي ما كنسجلش نكملوا دونك اي 3 واش ممكن نلقى طريقه اخرى ممكن ندير عاوتاني ديفيزور دو طونسيون نخدم بحال الطريقه اللي خدمت بها هذا ليكزيرسيس هذا ناخذ مثلا هاد الكولور هذا نقدر نخدم بهاد لا ميثود اللي خدمت بها ماشي الطريقه اللي لقيت بها اي نلقى بها حتى اي 3 الوغ دابا شنو اي 3 بغيت ندير ديفيزور شنو اي 3 اي 3 شنو هي R3 هي لا ريزيستانس في الطونسيون توتال على المجموع ديال لي ريزيستانس نكتبها بحال هكا نكتب لي بحال هكا دو ميثود دابا هذه الدوزيام ميثود U3 égale شوف ناخذ لا ريزيستانس اللي كاينه او بورن دو R3 هي U3 هي R3 في الطونسيون توتال هي UAB على المجموع ديال لي ريزيستانس R2 بلس R3 صافي انت بغيتي U3 غتاخد R1 وغتضرب في الطونسيون توتال اللي هو UAB وغتقسم على المجموع ديال لي ريزيستانس ملي غتحسب غتلقى بالضبط هاد العدد هذا غتلقى 8.56 فولت هذه لا بروميير ميثود صافي. كيسيون 4 دونك 8.56 دونك U3 8.56 فولت قال لك كالكولي لا فالور دو لانتونسيتي اي دو كورون دو لا برانش برينسيبال قال لك اسيدي حسب لي هاد اي هادي نقدر نحسبو بزاف ديك تما لا برانش برينسيبال نقدر نحسبو بزاف ديال الطرق كيفاش نورمال نعاود نرسم لكم الشيما ديالها بحال هكا عندي هنا واحد دو ريزيستانس اون سيري ياك هذا هو اي 2 وهنا عندي اي 1 وهنا عندي اي هنا اذا باقي عاقل عقلين فعليا هنا عندي ار 1 وهنا عندي ار 2 وهنا عندي ار 3 وانا بغيت اي لا بروميير ميثود اللي هي ساهله فيهم
غنابليكي لا لوا دي نو، قانون العقد. في اين عقده؟ في هذه العقده هذه. هذه العقده شنو اللي كورون اللي داخل لها؟ اللي داخل لها هو اي، هذا تساوي هنايا، واللي خارجين منها هما اي 2 و اي 1. دونك اي ايكال اي 1 بلس اي 2. صافي. اي 1 عندي و اي 2 عندي. غندير دابا في ابليكاسيون نيميريك. الميثود الاولى هي السهله فيهم. هنا اش ابليكيت هنايا؟ ابليكيت لا لوا دي نو. اش كتلاحظوا دابا في هذا ليكزارسيس؟ خدمنا باش خدمنا بالديفيدور دو طونسيون، وخدمنا بلا لوا دي نو، وخدمنا حتى بلا لوا دي مايل. راه هذا هذا راه لوا دي مايل هذا. عارفين انا درت قانون اضافي التوت بلا ما تحسوا. نديرو هنا غنشوف باش نديرو قانون اضافي التوت. راه نورمالمون هذا هو الطونسيون يو اب بي، ياك ديك العلاقه. وهنا هذا هو الطونسيون يو 2، وهذا هو الطونسيون يو 3. قلت لكم ان يو اب بي كيساوي المجموع ديالهم. راه نورمالمون هنا ابليكينا لا لوا دي مايل اللي ما حسيتوش. شوف غناخذ واحد لو سونس اربيترير، واحد لو سونس بوزيتيف، وغنبدا خدام. شوف غنبدا غادي، شوف نبدا غادي بحال هكا طا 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 طا. مشيت مع، شوف مشيت مع هذا دونك زائد يو 3. مشيت معاه ملي كنمشي معاه كندير زائد، ملي كنتعاكس معاه كندير ناقص. طا طا. هادي لا مايل اللي غادي فيها انايا، هادي لا مايل لا لوا دي مايل اللي درنا هنايا. هي ما حسيتوش بها. فاهم؟ غادي مشيت عاوتاني مع اي 2. هذا هو اي 2 دونك زائد اي 2. ياك انا غادي مع طا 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 رجع نزيد تعاكست مع يو اب بي دونك ناقص يو اب بي لو كلشي كيساوي زيرو. دونك يو 3 خليتها في بلاصتها، يو 2 خليتها في بلاصتها، يو اب بي ديتها لجهه اخرى. لاحظتها ولا لا؟ يعني في هذا ليكزارسيس اش خدمنا؟ وخدمنا غير الوضوم. هذا هو لا لوا دوم، ياك هذا هو لا لوا دوم، هذا لا لوا دوم. دونك خدمنا لا لوا دوم، وخدمنا الديفيدور دو طونسيون، وخدمنا الديفيدور. راه شي هاد اي 2 كان ممكن نخدموه، هاد اي 2 هذا ممكن نخدموه حتى هو بالديفيدور دو، كان ممكن نخدموه بالديفيدور دو كورون. الديفيدور دو كورون عاوتاني هنا راه تخدمهم كاملين. هاد اي 2 ممكن نلقاو اون ثروازيام ميثود. هذا قالت هاد اي 2 هذا خدمنا بدو ميثود، ياك ممكن نديرو اون ثروازيام ميثود ونخدمو سكون ابل لو ديفيزور دو كورون. صافي نقدروا نديرو مقسم ديال لي كورون ديال الشدات. نكمل بعد هذا هو الاول. صافي دونك هذا لا لوا دي نو. دابا حنا كنقلبوا على هاد اي، هذا حنا كنقلبوا على هاد اي. صافي حنا كنقلبوا على هاد اي، هذا كنقلبوا على هاد اي. درنا لا لوا دي نو دونك اي 1 عندك و اي 2 عندك. شحال اي 1 و اي 2؟ اي 1 شحال؟ اي 1 هي 0.255 و اي 2 هي 0.10. دونك 0.255 زائد 0.10 هي 0.355. دونك المجموع يعطيك 0.355 امبير. هذا هو الكورون توتال اي. صافي درنا لا لوا دي نو. واش ممكن نخدم بطريقه اخرى؟ ممكن، ولكن ديجا غيسولوني عليها في لا كيسيون 6. ما بغيتش نحرق المراحل. متفقين؟ لا كيسيون 5 و 6 هنا نورمالمون غنخدم بلا ريزيستانس كيما ما بغيتش نخدم بها دابا. المهم اي قلنا درنا لا لوا دي نو قانون العقد، خرجت لي اي 1 بلس اي 2 هي 0.355 امبير. صافي نشوفوا دابا لا كيسيون 5. قالك اون ديدوير لا فالور. نشوف انا نرجع لا كيسيون، هاد لا كيسيون هادي باش نخدم معكم لا ميثود نيميرو 3. هاد لا ميثود هادي يلا لا ميثود نيميرو 3 شوف عندي. يعني لا كيسيون نيميرو 2 هاد لو كورون اي 2 حددناه بثلاثه طرق باش حددناه. هذا هو اي 2. نوريكم الطريقه الثالثه اللي هو الديفيدور دو كورون. هنا عندي اي وهنا عندي اي 1. شوف دابا الكورون هنا تقسم، ياك هذه هي لو نو. هنا عندي ار 2 وهنا عندي ار 3 وهنا عندي ار 1، ياك. الوغ انا دابا بغيت اي 2 الى عقلت واش كنا كنديرو، ولكن اتونسيون هاد الطريقه الثالثه ما نقدر نخدم بها حتى يكون عندي هاد اي كبير. ما يمكنش باردون. دونك هادي ما يمكنش هادي. دونك لا ميثود نيميرو 3 امبوسيبل. علاش؟ ممكن ولكن بشرط. هاد لا ميثود نيميرو 3 غنمسحها من هنا.
لا ميثود نيميرو 3 نقدر نديرها الا انا ديجا كتحاسب هاد شحال كيساوي. الا ما كتحاسب ما يمكنش نخدم لا ميثود نيميرو 3، يعني اي 2 غنحسبو غير بدو ميثود فقط. دابا هنا غنعتبر بان اي عندي، دابا انا رجعت انا كيسيون اللي رجعت لها باش ما نتلفهمش. دابا رجعت لا كيسيون نيميرو 2، رجعت دابا هنا ها هو روتور كيسيون نيميرو 2 فهمت، وجي سيبوزي بان اي راه عندي دوني صافي دوني. الوغ دابا بغيت تلقى اي 2 اش غندير؟ شوف كناخد لا ريزيستونس او بيان لي ريزيستونس اللي ما دايزش فيها اي 2 هي ار واحد، وكنضربها في الطونسيون توتال اللي هو اي، وكنقسمها على المجموع ديال لي ريزيستونس، على المجموع ديال لي ريزيستونس، يعني اش R1 بلس R2 بلس R3. وإلا حسبتي هاد الشيء، يعني إلا خدمتي بهاد الإيه اللي لقينا حنا، فهمتي هاد لا كيسيون نديرو بحال هادشي لكم أنا بروف حمزة هنا، هادي كيسيون بونيس صافي. R1 عندك، R1 عندك، R2 عندك، R3 عندك، غتلقى بالضبط داكشي اللي لقينا في I2 قبيله. فكنا لقينا I2 لقينا هي 0.1، حتى هنا إلا حسبتي غتلقى 0.1 أمبير صافي. نكملوا les autres questions. La question 5 قالك on déduire la valeur de la résistance équivalente. وهذا ساهل هذا، هادشي تو درناه في داك الشابيتر ديال الكروند دو ليليكتريك ياك 5 مع 5 ولا 6. الوغ حنا بغينا دابا لا ريزيستونس ايكيفالون. قلنا الا عقلتو قلنا الا كانت عندي ريزيستونس هذا ريزيستونس دوك غنسميهم اون سيري، هذه غنسميها R1 وهذه غنسميها R2. قلنا بان هادو كيكونوا ايكيفالون، هذا هو الرقم تاع ايكيفالون لواحد لا ريزيستونس اللي كنسميها R ايكيفالونت واللي كتساوي المجموع ديالهم، يعني كتساوي R1 بلس R2، هادي R ايكيفالونت. هادو اون سيري بيان سور، هادشي راه شرحناه في الكور. واخا وإلا كانوا اون باراليل، هما اون باراليل راهم تاع اون باراليل، يعني دايرين بحال هكا صافين، يعني هنا عندي R1 وهنا عندي R2، راه هادي بيان سور غتولي ايكيفالونت لواحد لا ريزيستونس ياك، بحيث شنو هي لا ريزيستونس ايكيفالونت؟ عقلك ندير البرودوي هذا لا صوم الجداء على المجموع صافي، يعني هادي في هادي على هادي زائد هادي صافي. دابا غنرجع للوكا ديالي، غنرجع ليكزيرسيس اللي عندي به الغرض. انا عندي انا بحال هكا هادشي داير، هنا عندي البوان بي وهنا عندي البوان ا، هنا عندي R1 وهنا عندي R2 وهنا عندي R3 صافي. الوغ هادي بالنسبه ليا راه الي ايكيفالونت لواحد لا ريزيستونس كبيره، انا خاصني نسميها ار ايكيفالونت صافي بي. الوغ باش غندير غنبقى نسامبليفي بشويه بشويه، راه هذا ايكيفالون لواحد لا ريزيست، غنبقى نسامبليفي بشويه بشويه، غنجمع بين هاد الجوج هما الاولين هادو وهادو اون سيري غنجمعهم في وحده، وهذيك الوحده اش غنسميها ار واحد جوج ياك ولا لا، وغنخلي ار 3 هنا عاديه، هادي هي ار 3. هادو كانوا اون سيري. شنو ار واحد جوج؟ نكتبها شحال كتساوي بعدا، هي المجموع ديالهم هي ار واحد زائد ار جوج. كنبقى غادي بحال هكا، نعاود عاوتاني كنقول هذا راه يكافئ هاد. دابا كيوليو هادو كيوليو دابا هاد الجوج هادو ولاو على التوازي اون باراليل. قلنا الى بمعنى اخر غنوليو بحال هكا، يوليو ايكيفالون لواحد لا ريزيستونس اللي سميتها هذيك اللي كنقلب عليها انا ار ايكيفالون، بحيث هنا كاينه بيان سور ديما خصني جو غارد هاد لي بورن ا بي، بورن ا بي، بحيث في هاد لو كا شنو ار ايكيفالون؟ هي اش؟ هي ار 12 اللي كتساوي هادشي اون باراليل مع ار 3، نحطها هنا هي ار 12 اون باراليل مع ار 3. واش قلت لكم انا؟ قلت لكم واحد لاصتي قلت لكم ا باراليل مع بي كدير البرودوي على لا سوم، يعني هي ار 12 في ار 3 على ار 12 زائد ار 3
ياك ايكال شنو هي R12 هي R1 زائد R2 دونك R12 غنعوضها R1 زائد R2 لو 2 فوا R3 على R12 اللي هي R1 زائد R2 زائد R3 وهذه هي R ايكيفالون وكتحسبها وهادشي كيخرج لك بالأم. عندك كلشي عندك عارفين عندك R1 عندك R2 عندك R1 عندك R2 عندك R3 عندك R3. La dernière question قال لك هنا retrouver la valeur de R équivalent en utilisant les associations des condensateurs ohmiques. قال لك لقى لي R équivalent ولكن en utilisant l'association des condensateurs ohmiques. بمعنى اخر قال لك خدم ليا ce qu'on appelle l'admittance. هاهي شوف دابا هنا بغاك تخدم بلادميطونس. شنو هاد لادميطونس؟ باينه لادميطونس شوف نخدمو بلادميطونس. لادميطونس هي ايكغيك لادميطونس هي واحد على الريزيستونس باش كتكون بالسيامنس. هذا راه ماشي سكوند اما هذا كيتسمى سيامنس. شوف اما كتكون لونيتي ديالها اما بالسيامنس اولا اون موانزان هذه كتسمى لادميطونس. شوف لادميطونس ماشي هي الريزيستونس. واش كيقول لك؟ كيقول لي عندك دابا جوج عرفتي عندك بحال هكا عندك هنا واحد لادميطونس ايكغيك 1 وعندك هنا واحد لادميطونس ايكغيك 2. هنا عندك لو بورن ا وهنا عندك لو بورن بي. راه كيوليو هادو كي دايرين هادو كيوليو ايكيفالون هنا ا وهنا بي. هادو كي دايرين اون سيري ولكن اون سيري العكس. دابا لادميطونس كنديرو العكس داكشي درنا في لا ريزيستونس عارفين. هادو في لا ريزيستونس كيفاش كانوا اون سيري في لادميطونس غيرجعو باراليل. يعني غنديرها بحال هكا هي ايكغيك 1 اون باراليل مع ايكغيك 2 يعني هي اش هي ايكغيك 1 في ايكغيك 2 على ايكغيك 1 بلس ايكغيك 2 العكس. وإلا كانوا اون باراليل بالنسبه لي اون باراليل راه في لا ريزيستونس ولكن كيوليو اون سيري في لادميطونس كيتقلبوا كيولي العكس داكشي درنا قبيله. جيسبر تكونوا فهمتوني. هنا كتولي عندي ايكغيك 1 وهنا عندي ايكغيك 2 كيولي هذا ايكيفالون لواحد الوحده ياك لواحد لادميطونس ايكيفالونت كبيره بحيث هادو كيدايرين اون باراليل ولكن اون باراليل في لا ريزيستونس في لادميطونس كيوليو اون سيري. ندير العكس ولكن في الاخر غنحصل على نفس النتيجه بحيث ملي كنقول لك ايكغيك 1 راه هي 1 على ار 1 ملي كنقول لك ايكغيك ايكيفالون راه هي 1 على ار ايكيفالون عارفين. ملي كنقول لك انا ايكغيك 2 راه هي 1 على ار 2 كاينش مشكل. نحاولوا دابا نخرجوا التمرين. شوف عندنا بحال هكا عندك هادشي ديال بحال هكا عندك هنا R1 وعندك لا هنا عندك R2 وهنا عندك R3 وهنا عندك R1 ياك. هنا عندي A وهنا عندي B. دابا هادي غتولي ايكيفالون لواحد لامبيدونس اللي غنسميها اش واحد لادميطونس اللي غنسميها ايكغيك ايكيفالون بحيث هنا غتبقى عندي A وهنا غتبقى عندي B ياك. شو كيغيولي دابا غنبدا نسامبليفي. شنو غنقول بحال هكا غنقول بان هذا ايكيفالون لواحد لادميطونس صافي. شوف معايا هذه غنولي نسميها انا هذه غنسميها ايكغيك 1 وهذه غنسميها ايكغيك 2 لا نسميو نفس السميه ديالو. دونك هذه سميتها R2 هذه غنسميها ايكغيك 2 هذه R3 غنسميها ايكغيك 3 هذه R1 غنسميها ايكغيك 1. الوغ هادو كي دايرين هادو اون سيري ولكن غيوليو اون باراليل في لادميطونس غتولي عندي هي ايكغيك 1 باراليل مع ايكغيك 3 وهنا غتبقى عندي ايكغيك 1 هنا راه ايكغيك 2 باردون هذه راه ايكغيك 2 صافي. شوف اللي كانت سيري كترجع باراليل واللي كانت باراليل كترجع سيري. بغيت عاوتاني نسامبليفي اولا عندي بحال هكا الشكل عاوتاني هنا عندي A وهنا عندي B اولي هادشي كامل ايكيفالون. هنا عندي A وهنا عندي B هذه هي ايكغيك ايكيفالون اللي كنقلب عليها. اش غتساوي ليا؟ ساهله. هادو كي دايرين هادو بيان سور ils sont en parallèle في لا ريزيستونس ولكن في لادميطونس كيوليو اون سيري. بمعنى اخر الشكل غيولي الشكل غيولي بحال هكا. غتولي عندك في الاخر غتلقى بحال هكا غتلقى بان ايكغيك ايكيفالون اللي كتقلب عليها شنو هي هادشي
اون سيري ماشي لا اون سيري دابا مابقاوش اون باراليل لادميطونس كنسميهم اون سيري دونك هي ايكغيك جوج اون باراليل مع ايكغيك 3 زائد ايكغيك واحد اللي بقات لتحت هنايا كيتقلب غيوليو دو اون سيري مابقاوش اون هادو غيوليو اون سيري مابقاوش اون باراليل حيت دابا وليت خدام بلادميطونس يمكن كنسميهم باراليل الا كنت خدام بلا ريزيستانس هنا عاوتاني شوف هادو كيغيوليو هادو غيوليو اون باراليل ما غيبقاوش اون سيري حيت غيتسموا اون سيري الا خدمت بلي ريزيستانس وهمتا غيوليو اون باراليل الا خدمت بلي زادميطونس دابا نضرب الحساب y2 اون باراليل مع y3 هي البرودوي على لا سوم وهادشي كامل زائد y1 وهادي هي y ايكيفالون كتلقى كضرب الحساب كتلقاها بالسيامات وباش دابا حيت انت كتقلب على y ايكيفالون كدير العكس هي واحد على داكشي اللي خرج لك داكشي اللي خرج لك هنا كديرو كتحطو هنا وهادشي كيخرج لك بالاوم سالا ديكزيرسيس الوغ في هاد ليكزيرسيس صراحه مهم اش خدمنا لا لوا دوم هادو التمارين تاع الشابيتر نيميرو 2 الشابيتر نيميرو 1 فيها الهضره خدمنا لا لوا لا لوا د مايل خدمنا لا لوا دي نو خدمنا ديفيزور دو كورون خدمنا ديفيزور دو طونسيون وخدمنا شنو ديفيزور دو كورون ديفيزور دو طونسيون هما وخدمنا وجبدنا واحد الحاجه جديده سميناها لادميطونس هي ايكغيك هي واحد على لا ريزيستانس لا ريزيستانس كتكون بالاوم ولادميطونس كتكون بالسيامانس والسيامانس هو الاوم موان زين هذا سيامانس ها سكوند وال دونك هاد الدوكيومون غادي نوضو لكم بي دي اف وغادي نديرو لكم في الجروب مع الفيديو فوالا دونك exercice grandeur électrique صافي هذا فكروني باش نلوحو لكم مع الجروب بي دي اف صافي دونك نتوما خاصكم تخدموا لي ليكزيرسيس 5 هذا راكم ما بغيتش تخدموا كنعطيكم تمارين ما كتخدموش ليكزيرسيس 5 خدموا لي ليكزيرسيس 5 باش نبقى لكم انا الكوريكسيون